السلام عليكم، كيف الحال؟ كلشي بخير؟ ما تقولوا لا سلام لا كلام ولا كيفاش القضية ديالكم؟ انا سي حبيب كما العاده، حبيب هو الاول دائما دائما، سي حبيب هو الاول، هو اللي تيحل الدار. نعم سيواصل. ايوا علاش؟ non، ça m'étonne. بغينا نعرفوا الراي ديالكم انتوما، رايكم يهمنا الاخوان والاخوات. غنديروا اليوم شوية غنهضروا على سيواصل. انا ما نعرف، انا لا اظن يا اخي. وبعدا السي سام، بعدا اول حاجة تنقولها، انت دائما اصلا تدخل لا سلام لا كلام. تعلم شوية صاحبي تقول السلام عليكم بعد، الله يرحمك الوالدين. راه من الادب معنا ملي تدخل شي مجمع تقول السلام. واش راك خصني ندير لك محادثة ولا كيفاش؟ دخل اصاحبي لشي مجمع، يلا دابا ما قلال قلنا السلام عليكم، راه فابور السلام يا اخي المسلم. المهم هذا تساؤل، هذا سؤال حتى واحد ما عرف، باقي كاع ما قال لهم والو. de toute façon قال لهم بلاتي غنمشي بعدا en vacances للمغرب ونشوفوا القضية كيفاش. دابا رايكم وما جرى، اش تقولوا لنا نتوما؟ نحاولوا ان شاء الله نديروا هذا المباشر دابا ما نطولوش فيه. قولوا لنا الراي ديالكم يهمنا. هل عموتة سيستمر في رايكم؟ تو واش خصو يستمر ولا ما يستمرش؟ هذا هو السؤال ديال المباشر. غنهضروا بطريقة موضوعية. اول حاجة بعدا بغينا نقولوا للشعب القطري مبروك والف مبروك. ما تنتعصبش عليك اصاحبي، واش تنتعصب دابا عليك الا قلنا قول السلام اصاحبي؟ واسمح لي راه من الادب اصاحبي. واش تعصبت عليك؟ واش ضربتك؟ واش سبيتك؟ واش طيحت لك الهضرة؟ انا تنهضرها بهذه الطريقة، واش غنبدل نتا عليك باش ندير لك plaisir؟ راه من الادب اصاحبي، اسمح لي. واش ملي تدخل عند شي واحد الدار ما تقول لي السلام عليكم، تجي وتجلس نيت في الصالون direct؟ علاش ما تنتعصبش عليك؟ تنتعصب عليك parce que c'est chaque fois la même chose. راه je me rappelle très bien de ton profil. ما عرفتك حتى، والله حتى نعرف ما عرفتك شكون انت ولا شكون انت. اش نتعصب عليك؟ الا هضرت معاك راه هكا، اسمح لي. سير الفيديوهات ديالي في اليوتيوب شوف هاد الطريقة ديالي يا صاحبي. خصك تحمل الطريقة باش نهضر. انا تنهضر هاد الطريقه. تجي لشي مجمع تقول السلام عليكم، ما فيها عيب. ها هي الاخ فؤاد دخل قال السلام عليكم، غنقول عليكم السلام. ما تعصبت عليك اخويا ما والو، ما تكونش عاوتاني hypersensible صاحبي. هاد الطريقة صاحبي، قلنا لك اصاحبي، قلنا لك بالادب معنا. ايوا بروتوكولات فقط، راه بروتوكول مهم اخي. راه هذا هو. راه العشية يمكن غندير واحد الموضوع كنت غنديرو البارح بالليل déjà ديال الاحترام. ما معنى الاحترام؟ اسمح لي يا خويا الصم، انا بكل صدق معنا مرحبا بكم الف مرحبا، ولكن على ما اظن انا غير السلام عليكم راه ديال الله ماشي ديال شي حاجة. voilà ها سهام، لا ما قلنا لك والو اخويا، معنا ما سبيناك ما طيحناك الهضرة اخويا، ما قلنا لك والو، قلنا لك غير قلنا السلام عليكم. تدخل ديما وباقي تقول لي هذا غير بروتوكول. راه بروتوكول هو المهم كاع في كل شيء، راه الادب اخاب. تدخل شي مجمع تقول السلام عليكم. خويا جلال تحياتي، تبارك الله عليك، الله يحفظك. سبحان الله، نتوما صاحبي يدير لكم شي واحد ملاحظة ما ترضاوش. اسمح لي، ما قلناكش عيب اخي، ما سبيناك ما طيحنا لك هضره، ما قلنا لك حتى شي حاجة، قلنا لك غير قول السلام عليكم يا اخي. تعيق علينا صاحبي، الله يهديك. فين هاد الغبول اخويا جلال؟ غبرتي علينا سيدي ولا طلع لك هاد التيك توك في الراس. voilà je te comprends mon frère. Je te comprends mon frère, tu as abandonné. Mais il faut pas abandonner mon frère. ويا خويا c'est vrai راه c'est pas facile. اخويا جلال، انت تدير المباشرات ولا انت كانسان؟ واش ماشي معناه من الواجب معناه شي واحد يقول السلام عليكم ملي يدخل؟ ولا قلنا ليه درنا ليه ملاحظه، واش نتهجم عليه ولا تنسبو ولا شي حاجه؟ الا قلنا لشي واحد غير قلنا غير السلام عليكم، واش معناها فيه تهجم ولا فيه طريقه ولا كيفاش؟ الا قلنا لشي واحد قول السلام، الاكثر في البداية ديال المباشر، ما باقي ملي تنبداو تتكون المشاركة بزاف ما كاين مشكل، ما تنتسوقوش. ولكن ملي تتكون في البداية بحال دابا حنا ب 8 ولا 10 بينا، ما فيها عيب بنادم يقول السلام عليكم. انا ما قلت ليه حتى شي حاجة معنا. ايوا قال لك السيد راه تتهجم عليا، راك تتصايب عليا. ما فهمتش انا خويا هاد الناس، الله يهدي ما خلق. وما قال الله ما قلت ليه حتى شي حاجة د العيب. قلت ليه اخويا من الادب معنا قلنا السلام tout simplement. الله يحفظك اخويا حبيب، بارك الله فيك. شتي السي دريس تا هو عباد الله قال لك السلام عليكم. وعليكم السلام خويا سي حبيب. دائما السي دائما ديما حبيب هو الاول، دائما المباشرات ديالي كاملين هاد حبيب بلجيكا دائما هو اللي تيدخل الاول، تيقول لي دائما السلام عليكم السي عزيز. اقول له غير السلام عليكم point كاع، ما تقول له عزيز لا ما والو، ما كاين مشكل. ماشي دابا ضربني وشكا وسبقني وبكى. المهم ما كاين مشكل، غنعلو الشيطان غنساو داكشي، ما كاين مشكل. كاين من الادب بنادم يدخل شي مجمع ويقول السلام عليكم، ما فيها حتى شي عيب معنا صراحة. الاخوان عافاكم بارطاجيو الله يرحم والديكم شوية ديال التكبيسات الى جات على خاطركم، الله يخليكم. السلام عليكم ورحمة سي جلال سيدي، نهار كبير هذا سيدي. اهلا سي عزيز، تحياتي للاخوان كاملين اللي معنا لتحت. دير اخويا عزيز بخير. الله يحفظك بارك الله فيك. اخويا استمتع ليا. اخويا راه عندي انا راه je suis dur encore، انا باقي هنا اخويا شتي. oui je sais والله الا راني عارفك، والله راني عارف، والله الا منظر زوين وعجبني، والله الا كنت دايز وهكذا طلعتي ليا وشفت داك البحر. oui يا اخويا انا راه راك عارف مدريد ما فيها لا بحر لا والو. وكان الجو دابا، كان الجو زوين، راه غير دابا سبحان الله عاد بدات الشتا شوية. حتى ملي كطيح شوف انا بعدا كيعجبني الجو ديال الشتا، انا ما نكذبش عليك، انا مع الجو ديال الشتا والله. انا والله الا الجو ديال الشتا كيعجبني اصاحبي. وحتى هو شوف راه اي حاجة بالوقيته ديالها اخويا جلال. si ولكن انا الميول ديالي كيعجبني الجو ديال الشتا. حيت مدريد دابا ما فيهاش البحر، وانما داك الثلج اللي فيها والشتا اللي تيطيح في هذا الوقت هذا وكذا كتعجبني. راه كنت في مدريد هذه واحد un an et demi je pense في اوت، ماشي هذا الصيف mais الصيف الفايت. OK لا جيتي مرحبا السي عزيز، لا جيتي مرحبا. والله الا عندي واحد الصديقة تماك تنعرفها مع العائلة ديالها وكل شيء، كنت دزت معاها مع les enfants plus كنا رجعنا من المغرب ودرت واحد الدورة ديال 400 كيلومتر exprès باش ندوز على مدريد. ما عرفتينا حنا ملي تنمشيو على تنجيو حنا على برشلونة plutôt ماشي على مدريد. Oui tu vois mais زوينة تماك عندكم تدخل لفرنسا. Exactement. Ça va كلشي بخير؟ والله الا الحمد لله سي عزيز. والله سيدي راه خليتي بلاصتكم واخا داك الشيء. واخويا عزيز غنقول لك اللهم نغيروها وصافي. راه c'est pas شوف راه بنادم هكا احسن. انا واحد الوقيته يلاه كنت فيه ومشيت للمغرب وما عاودش رجعت ليه pendant شي 3 شهور ولا 4 شهور ما رجعت ليه. انا ميكت عليه واحد الوقيته سبحان الله voilà parce que c'est pas انا ما كان انا غير هكاك، ما انا ما كان حتى شي مشكل هكاك، ولكن صراحة وتشوف المناقشات ديال هاد الايامات franchement والله العظيم راه ما كاين ما يتعجب في التيك توك معنا، راه ما كاين ما يدار صراحة، لا علاقة مع الفيسبوك يا اخي franchement. لا والو لا والو. واخا الفيسبوك باقي ما تتكونش فيه المشاهدة بحال التيك توك، peut-être تطلع المشاهدة في تيك توك، mais اخويا راه ما كاين ما يتعجب في هاد التيك توك quand même واخا داك الشيء راه حتى الفيسبوك. شوف علاش دابا كاين المشاهدات في التيك توك وما كاينش في الفيسبوك؟ الارباح. Oui c'est vrai. الناس تضرب على الارباح السي عزيز، تضرب على الارباح. انا راه ما خلاو ما تقال ليا في الخاص، انا وحق الله العظيم ما خلاو. شوف هذاك الشيء ما تستوقش داك الشيء اخويا. شوف لا انا شوية ما نرضاش، ما كنرضاش اخويا. وراه حتى انا la même chose، انا راه صحراوي ما تنرضاش، ولكن انا تنعرف. شوف انا نقول واحد الحاجه، تنعرف راسي اش نسوى، والله ما يضرني خاطر يجي شي واحد يخربق عليا ولا يقلب عليا ولا شي حاجه، rien والو. واحد الخطرة dernièrement قالت لي واحد البنت تنعرفها، صديقه تنعرفها، قالت لي راه صيفط ال live ديالك لواحد، قال لي هذا ما تنحملوش يدخل عند بنات تيتصيد تي معناتها تنتبسل عليهم. قلت لها انا نتحداك، وقلت لها انا نتحداك ونتحداك ونتحداك اللي ونعطيك 10000 دولار قدام عباد الله، ندير راني صحراوي والراس ديالي قاصح، نتحداك نتحداك نتحداك. ها ما عنده مسكين ما يقول، ما عنده ما يخربق، ايه مسكين voilà. واش اجي واش عرفتيني علاش ضحكت ولا ما عرفتينيش علاش ضحكت؟ لا، علاش؟ واحد راه c'est la même chose اصاحبي، راه تيقولوا جلال راه كدا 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 مع البنات وداك الشيء، وانا تنتحداهم ديما في اللايفات، وهذوك البنات اللي تكون معايا في اللايفات تنقول لهم نتحدى اي وحده فيكم تحل الخاص ودير screen الخاص، واش شي وحده كندخل عندها الخاص وكنتبسل او لا كنهضر او لا كنطلب. انا راه من اصعب الناس قلت لهم اللي شي واحد يدي من عنده النمرة ديالو. وشتي واحد الحاجة قلت لي انا باش نطلي من الاخر مع هاد la personne، قلت لها نقول لك واحد الحاجه، ونقول لك واحد، قولي ليه وحر، انا راني célibataire وعندي الحق ندخل الدنيا هانيه ونصايب كيما بغيت، يلا كاع هي كاع الواعره كاع، يلا يلا. هنا فين كيكمل المشكل السي عز. دابا انا هنا فين تعصبت وطلع لي الدم، هو الانسان كيدخل لك في الحرية ديالك كما قلتي، انا célibataire وعجبتني شي وحده وغادي ندخل نهضر معاها، انت مالك؟ Exactement، يلا كاع. وانت مالك؟ وفي الاخر صافي طلع لي الدم وقلتها لهم. لا لا لا، ما انا مثلا انا célibataire، OK célibataire، انا كنعيش بوحدي célibataire، مهم الحمد لله ما ناقصني حتى شي حاجه، OK انا غادي نهضر مع فلانه، انت مالك؟ مادام فلانه باغا انت مالك؟ راه هنا فين طلع لي الدم. هو الانسان في التيك توك ولا كيدخل لك في حياتك، لا ما تطلعش فلان عندك ال live، لا فلان تيكون في البلاصة الفلان. انت باش تتعجبني بعدا ما كتسوق حتى واحد، كتطلع لي جا كتطلعو، ما عندكش كاع مشكل. ما عمري انا يكون هنا ولا يكون هنا. انا تنعرف اش نسوا، tu sais ce que je veux dire، وتنعرف كيفاش، وباقي شي خطرات نسمع لبعض peut-être الاصدقاء droite à gauche، كاين قليل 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 قليل. علاش؟ Parce que ما عمري دخلت انا في شي معمعة ديال الماسنجر ولا ديال الواتساب مع عباد الله. بعدا premièrement الى التليفون ديالي الواتساب تقول لك تنعرف من عاطيه، عطية واحد اربعة ولا خمسة د الناس franchement اللي تنعرفهم شحال هادي، اللي ما تنتصايبش في البريفيات والتخربيقات هنا. وكما قلت نيت لهاد نيتي، قلت لها شوفي ونتحداك وتنقولها دائما، واش شوف راه ما يمكنش اخويا جلال دير واحد الموضوع مثلا ديال الاحترام وانت واحد اكبر قل قلتي قل الاحترام هو انت، ما يمكنش. انا تنقولها لهم، تنتحدى، تنقول نتحداكم العيالات والرجاله، جيب لي شي message، شي واحد قال شي قلت شي هضره ماشي تال تما ولا شي حاجه، جيبوك نتحداك نتحداكم. انا والله الا راه بحالي بحالك، راه هكذا تنقول لهم. انا غادي. والله الا بحال هكذا تنقول لهم، ولكن في الاخر وليت تنقول لهم طز فيكم كاملين، يلا حتى واحد ما غادي يدخل لحياتي، صافي مابقيتش كاع انا كندير دوك اللايفات، صافي ولات دابا الموسيقى، الضحك، النشاط، النكات، واحد ال groupe خالقين واحد ال groupe بيناتنا كنضحكوا كنشطوا، الموسيقى مع بعضياتنا، شي واحد اللي بغى شي disque نديروه له، المهم اغاني مغربية وكذا، وانما ما الحمد لله اللهم لك الحمد ديما مغرب وفرحانين وناشطين، وبعات على داك الشيء كامل بعات منه اخي عزيز. هذا هو الانسان، شوف تيمشي للبلاصه فين تيلقى فيها الراحة ديالو النفسيه، وهذاك ملي تيلقى بنادم شي بلاصة هذاك تيجلس فيها. انا والله يومين عندي ما درت ال live هنا pour te dire، واخا شي يومين ولا 3 ايام هادي ما درت ال live. انا عندي شغالاتي خيرا نتبع انا التيك توك، تيخرج عليها التيك توك، ça va pas ou quoi؟ ملي تيكون عندنا شي حاجة de très important خويا، ما شبعنا نعاس بحال عباد الله، خاصك لا غد ليه تفيق. انا تندير بالليل ال live ديالي، وهاد المصيبة الكارثة العظمى ديال التيك توك تدير فيه ثلاثة اربعة السوايع، ça veut dire تنبدا c'est vrai تنبدا معطل، ما تنسالي حتى شي 9، 9 ونص، تنبدا مع 9 ونص، ما تنسالي حتى الوحده، 1:30، جوج، ما يجيك نعس حتى 3 باش تفيق عاوتاني مع 6:30، 6:45. ايوا وانا مالي مخدم على القرعة ولا؟ لا، بنادم ما كيشوفش داك الجهد، ما كيشوفش راه السيد مضيع واحد 3 السوايع ولا 4 السوايع. ويا خويا ادريس الله العظيم الا بليا، اقسمت بالله. اشوف انا بليا ماشي بليا اخويا ادريس صراحه، mais انا شوف انا ماشي شي واحد اللي تنخرج بزاف، انا je suis casanier، شي واحد ديال الدار ولا تنمشي نقضي داكشي اللي نقضي، ماشي شي واحد اللي تنخرج لبرا ولا هذاك ولا هذاك. نهار مشيت مع واحد صاحبي لل restaurant، المهم ملي تنخرج هكا لك وتنرجع de toute façon بكري. غير هادشي انا تنبغي الاعلام، هادشي اللي تنديرو بالقلب ديالي، وتندير المواضيع اللي تنوجدو، ما تنديرش غير هكاك تترشق لي وندير موضوع هكاك. تو هادشي اللي تنديرو. تنديروا بحال الا انا تنبغي هادشي ديال الاعلام تنبغي، ولكن ماشي مع n'importe qui، ماشي مع شي. انا تنشوف انا اللي تيكرهني في هاد التيك توك هو المنصات الاخرين اللي تيكرهوني بالمناقشات ديالهم، وضرب واحد هنا وصايب هنا وضرب هنا، وتا واحد، كلهم بغاو الديمقراطية وكلهم ديكتاتوريين. سبحان الله، كلهم ديكتاتوريين، كلهم ديكتاتوريين يا اخي. وكل شيء تيامن بالديمقراطيه. ما تقدرش تقول الراي ديالك كيما بغيتي، ما تقدرش تعبر كيما الراي ديالك. واش ما نقدرش اصاحبي دابا انا نتفاهم، انا نهضر دابا مع جلال ويكون عنده واحد الراي منخالف عليه وما كاين حتى شي مشكل، ونهضروا انا وياه باحترام. راه هذا هو الكلمة اللي كنت غندير déjà هذا الموضوع البارح، غندير peut-être بالليل peut-être الكلمة ديال الاحترام. راه باقي الناس ما عارفينش ما هو الاحترام. المشكل الانسان ما تيحترم حتى نفسه، ما تيحترمش راسو، ما تيحترمش وليداتو، كيفاش بغيتي يحترمك انت؟ راه impossible. هذا هو المصيبه. ودي يا اخي عزيز، نقول لك المهم خاصك دير شي live ديال الشوايه عاوتاني. وهي راه غنديرو، راه كنت غنديرو مع واحد الدري، مع واحد البنت هنا في التيك توك، وما تيطلع حتى لشي منصه، وللاسف الوالد ديالو مريض، الله يشافيه ويعافيه. حيت كنت غنديرو البارح en fait. ايوا ان شاء الله دابا غنطلعوا اليوم فوق الشوايه. دابا نطلعوا عباد الله فوق الشوايه، يعني راه بحال والله خاصك تجي فوق الشوايه وخاصك ت poser عليهم هاد ال question هذا السي عزيز ديال حرية الراي. يعني الا اختلفت معك الراي كنولي انا خايب وما مزيانش، وتقدر تحيد لي الوطنية ديالي وزيد وزيد وزيد. دابا المشكل اخويا جلال، هادشي القضية السؤالات تيجاوبك بنادم، ولكن يقولون ما لا يفعلون. راه يجاوب عليك بواحد الطريقة هذاك وتبغيه انت وبخير، تقول ليه bravo bravo، ولكن في الواقع لا علاقة مع الواقع. هذا هو المصيبه. صحيح والله الا صحيح. كاين السي عزيز واحد الدقيقة وانا معك السي عزيز. يعني الاخوة الاخوات اليوم دايرين مباشر غير vite fait هكا على عموته. واش تشوفوا تتلاحظوا بان خاصو يجلس مع الفريق الاردني ولا خاصو يمشي بحالاته؟ يلا رايكم يهمنا. دايرين اليوم المباشر، هذا المباشر الخفيف على عموتة المدرب. بعدا اول حاجة نهنيو الفريق القطري اللي ربح كاس ديال la coupe ديال اسيا، والاردن جا الثاني. والاردن ما عمرو حلم بها حتى حلم بها بهذا المدرب عموتة. وبغيناكم تعطونا الراي ديالكم في هذا المدرب الرفيع، هذا المدرب ال classe، هذا المدرب اللي كنا المغاربة خصنا نفتخروا به. واش النظرية ديالكم خاصو يجلس مع الفريق الاردني ولا خاصو يجمع قشاوشو ويمشي بحالاته؟ هذا هو السؤال. اللي بغى يشارك معنا مرحبا به، وكل الاراء تحترم. واخا انا سمعت غير الكلمات الاخرين اللي قلتي على هذا المدرب هذا. دابا هو واخا يبغي يمشي السي عزيز، راه الاردن والشعب الاردني ما باغيش، تيقول لهم. وحتى لدرجة واحد micro-trottoir خرج تمايا في وقيله في ال terrain نيت في قطر، وكانوا كيسولوا الجمهور الاردني واش اما احسن عموتة ولا الركراكي، وكلهم تقريبا كلهم قال لك عموتة، قال لك ولد الركراكي تبارك الله هو مدرب مزيان، وانما حبوا عموتة لان عموتة راه اول مدرب غادي يوصلهم لل finale. والعالم شهد، وخرجت جريدة يابانية برازيليه المانية اسبانية، ويعني هضروا على هذا اللقاء ديال النهائي، كيفاش تمت سرقه الكاس من الاردن، لان اول مباراة اول نهائي غادي يكون فيها واحد ضربه الجزاء، وتبارك الله ثلاثة ديال ضربات الجزاء كاملين مشكوك فيهم بتاتا. ولكن واحد الحاجة خويا جلال، علاش الناس سول داك السؤال؟ السؤال راه عندنا معطيات، حنا بغينا نعرفوا l'historique ديال هاد اشداد. الى ما عرفوش واش تهتم بالمواضيع un peu الرياضية، انا شوية ماشي vraiment بزاف، ولكن بهذا المشكل هذا اهتميت به شوية وقلبت شوية على المسائل ديالو. و franchement نكونوا موقعين، راه لحد الان باقي هو ما جاوب عليهم واش غيرجع ولا ما يرجعش، parce que قال لهم بلاتي نمشي ندوز بعدا ال vacances، parce que كان عليهم pression. وهذا المشكل راه كان مسكين، راه تهجمات كل شيء. واش عرفتي يا صاحبي داك الاعلام الاردني كامل ضده، كامل ضده، راه عاد ولاو بدلوا الراي ديالهم في الاخر من اللي ربح لهم هذه القضية اللي ربح لهم، parce que ما عمرهم حلموا بحال فهمتي، ما عمرهم حلموا بحياتهم غيوصلوا لهادشي اللي فين وصلوا دابا. التساؤل ديالنا الاكثرية الناس اللي في الكره وهذاك، واش باقا بلاصتو تماك ولا ما بقاش بلاصتو تماك؟ هذا هو السؤال الجوهري الى بغيتي. واش فهمتي؟ راه بلاصتو سهام. باقا، بلاصتو باقا، بلاصتو باقا، وراه كتب اسم ديالو من ذهب في الاتحادية ديال الله الاردن. يرضي عليك السي. الاسم ديالو من ذهب كتبو تما، وكل شيء متمسك به وكل شيء باغية، لدرجة من اللاعبين، من الطاقم الطبي، من الاداريين، من الاتحاد الاردني، كلهم متمسكين بعموته، كلهم بدون استثناء. كل شيء تيقول لك عموتة خصو يبقى معنا. OK، غنعطيو الكلمة للسي دريس يعطينا الراي ديالو في هذا. سهام، انا اختي سهام، انا متفق معاك franchement. خويا عزيز. خويا دريس، تبارك الله عليك، تحياتي. بارك الله فيكم. بخصوص السي عموتة، تنظن بان الامينة العامة ديال الجامعة ديال كره القدم كانت دخلت قبل في البداية ديال البطوله، قالت حنا عندنا بالنسبة راعي شفنا بالنسبة للتقدم الكره المغربية وشفنا بالنسبة للبنيه التحتيه، وحاولنا اننا نشوفوا مع اطار مغربي لان عنده الكفاءة والخبرة وعنده التخطيط الجيد. يعني هذا بخصوص ما هو اكاديمي، لان بالنسبة لسي عموتة تيعجبو داكشي يكون بقواعدو كما تنقولوا. وبخصوص الجمهور، هو الطبيعة ديال الجمهور العربي عاطفي، تيكون بالعاطفه، يعني بالنتائج. في البداية ديال يمكن نقولوا عليها خويا دريس، تقطع عندك ال connexion. دابا خويا عزيز، ما تسمعوكش دابا مزيان. oui، دابا مزيان، oui. دابا تسمعوني؟ دابا تسمعوك، دابا تسمعوك. كنت basculيت ما بين الويفي وال 4G. قلت لك بالنسبة للجمهور العربي في جميع الحالات هو عاطفي، تيكون مرتبط بالنتائج، ولكن ما تيشوفش السياسة ديال الفريق والتخطيط اللي دايرو المدرب والاهداف. ما عرفتش شنو هما الاهداف اللي مسطر السي عموتة مع الاتحاد الاردني. اذا كان بالنسبة للاهداف حققهم، انا je pense انه يمشي في كما تنقولوا يخليها في عزها. انا تنشوف ممكن يخليها في عزها، لان النتائج دابا ما يمكنش، اقصى ما يمكن هو هذا، يعني بالنسبة لوصل للمباراة النهائيه. بخصوص les ثلاثة ديال les penalties، سواء كانوا صحاح ولا ماشي صحاح، صافي راه كاينين في الكره. هو كاع ما هو شي واحد classe، هو كاع ما تسوقش لداك الشيء، ما دار لا ملاحظه. لا، ما تسوقش. المتاهات ديال l'arbitrage كاع. لا، صحيح، وقال لك باننا ارتكبنا اخطاء. ربما انه تيعرف بان الدفاع ديالو عنده تدخلات قويه. وبالنسبة للحكم علينا وحده، وبالنسبة للجوج ان الفار، يعني بالنسبة للحكام الفار هما اللي رجعوه يشوف، ولا حكم راه ممكن كاع نقولوا حتى 10 les penaltys، واش ممكن ما يكونوش؟ راه كرة القدم، درتي خطأ راه كاين عقوبة. وبالنسبة les normes راه تطبقوا من البطولة ديال الهواة حتى البطولة الاحترافية، البطولة العالمية، كاين نفس les normes. يعني باش نقول بان ثلاثة البينالتي ما يمكنش يكونوا، راه ممكن يكونوا حتى 10. واش ممكن يكون مثلا بطاقة حمراء مثلا تعطات له هذا الفريق غير وحده؟ ممكن نقولوا حتى 10 ديال البطاقات حمراء، مع العلم ان خمسة هو ال max. ولكن مادام كاين قواعد تطبقوا les VAR، ان باش نقولوا هذه كاين مؤامرة ضد المنتخب الاردني، ما كاين لا مؤامرة لا والو، بالدليل انه وصلوا للمباراة النهائيه. بخصوص نرجع للسؤال، الحسين عموتة، انا je pense الا كانت الاهداف ديالو انه يوصل ابعد نقطة ممكنة في كاس اسيا، راه ابعد نقطة ممكنة هي وصل la finale. يرجع يرتاح ويعاود يفكر بشوية ويشوف واش غادي يدير شي بناء على شنو غادي يكون الاهداف من بعد ويمشي فيها. وإلا كان حس براسو بالضغط بزاف وتحمل بزاف الجمهور الاردني وبالنسبة للاعلام الاردني، صافي يحط سوارت ويشوف شي تجربه واحدة اخرى. وقعوا مسائل. واش شتي في ديك القضية ديال هذاك المغربي اللي دفعوه، داك سميتو داك ديال ال machin physique ديال اللي تيدير لهم، اللي تيوجدهم physiquement؟ راه كان واحد الشجار، كان واحد هذاك ودفعوه. ما عرفتش واش شتي ديك اللقطة ولا ما شتيهاش. لا شفت، كان ذاك المعد البدني، المعد voilà البدني هو مكناسي واقيلا، je pense. voilà. مكناسي. exactement. كان هذاك المشاكل normalement خص يكون اعتذار رسمي، ماشي اعتذار اعلامي، والمهم غير حيت حقق النتائج وصافي. خص يكون اعتذار بناء على انه خطا. bien sûr. حنا تنبقاو نقولوا غير بناء على النتائج راه نبدل الخطاب ديالي. لا، بناء على السلوك. السلوك واش سلوك محترم نعززوه، سلوك خاطئ خصو يتعتذر عليه ويتعهد بانه ما يعاودش يوقع. وبالنسبة للاعب اللي دار هذاك الخطا خصو صافي، يعني انه صافي تسحب منه هذاك البطاقة ديال اللاعب الدولي بالنسبة للمنتخب. ماشي عاد نقولوا لا خص عموتة يكون كبير، لا، اللي يكون كبير هو القانون والقاعدة القانونية فوق من كل شيء. c'est clair. je pense هكا تيفكر السي حسي عموتة، راه ما تيعرفش هو لا هو هذا. هو les droits، هو bien sûr هو quelqu'un de très honnête و très droit. صحيح. c'est clair. هي انت الى استنجدت فاش اللي تقول انت بحال سهام، بان le moment فاش يهز قشاوشو ويمشي يرجع ويمشي بحالاته، وكاين بزاف ديال الدول يحلموا باش يجي يدير لهم les entraînements. صحيح، حتى بالنسبة للطول، الطول تيعلم الجزاره. oui bien sûr، bien sûr، parce que لا راه كانوا صافي. عليه، راه كانت عليه واحد la pression incroyable، وخاصك من البداية خاصك تشوف راه كانوا ضدو كاملين، ولا لا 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 الناس لا هذاك. دابا OK، دابا تبدلت القضيه، ولكن الاعلام ما بقى الاعلام غير يقول لي دخل هذا، هبط هذا، لا لا ما طلعتيش هذا، لا ما عطيتي لهذاك. المسائل معناها c'était incroyable، معناها franchement. لا السي عزيز. oui. السي عزيز، باش الاعلام هضر عليه في الاول بداك اربعة ديال المباريات وقيلا ولا ستة ديال المباريات اللي دار وقيلا ولا ما اربعه. oui. بحكم النتائج راه c'est normal، راه انت بيدك الا كان عندك مدرب ديال البلاد ديالك وكيخسر ب6 ويخسر ب4 ويزيد يخسر ب3 ويزيد يخسر ب4 و5، راه انت normal غادي تقول لي هذا راه مدرب فاشل. وانما عموتة بين لهم على ارض الواقع وفي الواقع، ماشي في المباريات الوديه، بين لهم في المباريات الرسميه، وحتى واحد ما كان كيراهن على الاردن غادا توصل لل finale، حتى شي واحد. وانا كنظن والله اعلم سي عموتة غادي يكونوا عنده عروض وغادي يريح ملي غيمشي للمغرب وغادي يريح، غادي يكونوا عنده عروض وغادي يختار. وانا زعما لا كان عليا انا، كما قالوا الاخوان في التعاليق، يمشي ويخليها بعزها. voilà. علاش السي عزيز؟ oui. لان المنتخب الاردني ما عندوش مهارات فرديه. ملي كيطلق حتى البالون، كيطلق البالون لشي واحد صاحبو، كيطلقوا له بواحد الصعوبه، حتى هذاك اللي غادي يستقبل داك البالون مثلا الا جا شوية في السماء عالي ولا شي حاجه، ال contrôle عندهم ناقص، يعني باش يكونترولي البالون وشي حاجة عندهم شوية ناقص. يعني المنتخب الاردني ما عندهاش كره وما عندهمش زعما شي لعابه اللي عندهم مهارات فرديه، باستثناء واحد جوج ولا ثلاثة انا شفتهم وكنشوف اللعب ديالهم كيفاش داير، غير باش يطلق البالون لصاحبو كيعذبو، والاخر باش يكونترولي البالون ولا شي حاجة يعني ما كيعرفش يكونتروليها. والمهارات الفردية ديال اللاعب عي باش يجي قدامك عي لاعب وتراوغو ولا شي حاجة شوية صعيب عليك، كيدوخ، مع هذاك التعماري وهذاك يازين، هذوك الجوج اللي كيلعبوا في الهجوم، هذوك هما اللي تبارك الله وصل عندي شوية عندهم ما يدار. والسي جلال، واحد الحاجة خاصك ما تنساهاش، كما قلتي قبيلات بان الاعلام par دار ليه pression، راه ما كانش عليه يدير pression. علاش؟ parce que كان واحد l'équipe عنده، ما عرفت سميت، واحد l'équipe في الاردن اللي ما خلصوهمش 5 شهور، ما لعبوش الكره، بحال قلتي الرجاء ديالهم، واحد l'équipe معروفة تماك. كيفاش بالله عليك بغيتي دوك خمسة دوك l'équipe، دوك الناس، دوك اللعابه يلعبوا معاهم؟ بنا داروا لي le reproche الاعلام، قال لي على ما لعبتيهمش معاك، على ما صيبتهم. قال لهم راه لعبتهم في واحد الماتش ولكن ما داروش القضية ديالهم. المهم عموتة راه كما قلتي، enfin راه قلتي، راه هضرتي زوين ملي قلتي خاصو يمشي في عزو دابا، parce que واحد الحاجه، الانسان الطبع ديال الانسان تيفكر غير الخايبه، ما تيفكرش الزوينه. ça veut dire دابا ملي وصلوا هما دابا ال finale في هاد la Coupe d'Asie، غيبغيو شي حاجة اكثر واكثر واكثر. يمشي ما يوصل لهم داك الشيء غيكون عليه pression. اللهم دابا يجمع دابا باليزتو ويمشي بالعز ديالو. en plus كاين بزاف ديال الدول اللي بغاو باش يدير ليه les entraînements، فهمتي؟ وما تنساش السي عزيز، راه حتى الاعلام ديال العراق شنو قال في واحد القناه؟ قال لك داك المنتخب 70% او هذا النجاح اللي وصلت له الاردن، قال 70% من المدرب العراقي هذاك عدنان حمد. OK. 70% قال لك من النجاح ديال وصول نهائي الاردن، 70% ديال هذاك المدرب العراقي عدنان حمد. وعدنان حمد ها هو راه عارف شحال ضرب ديال الوقت مع الاردن، عارف شحال ضرب ديال الوقت ولا. اما عموت راه ضرب على 7 شهور، راه ما عندوش الوقت بزاف. وصلكم النهائي اللي ما عمركم ما حلمتوا به، ما عمركم ما وصلتوا له في التاريخ، ما عمركم ما وصلتي له. اما عدنان حمد راه كان شاد الاردن صافي، راه تقريبا ولا غادي يولي اردني وما عمره ما وصل هذا الشيء. ورغم ذلك الاعلام الاردني، الاعلام العراقي عفوا، ولكن ماشي زعما كاع الصحف ولا شي حاجه، غير واحد القناة انا تفرجت فيها، قال لك هذا المجهود كامل ديال المدرب العراقي وحيد لهم من فمه. Ouais, c'est ça. اش لك با دريس وسيدي دريس، سيدي دريس معنا مشى. Non, c'est vrai، داكشي اللي قلتي داكشي هو. المهم الاخوان اللي بغى يشارك معنا، سلطان الربيعه، تبارك الله عليك، تحياتي، عليكم السلام. اللي بغى يطلع، حنا الموضوع ديالنا هو رايكم يهمنا في القضية ديال عموته. واش تشوفوا عموتة خاصو يجلس؟ واش خاص عموتة يجلس باش يدرب هذا المنتخب الاردني، ولا خاصو يهز الباليزه ديالو، c'est bon، وصل معاهم داكشي اللي وصل معاهم، خاصو يمشي بحالاته، ولا كيفاش؟ انت شنو كيبان لك السي عزيز، غادي يمشي ولا؟ انا تيبان لي خاصو يمشي بحالاته صراحه. لا، انت شنو كيبان لك، عموتة هيمشي يبدل الجو ولا غادي؟ انا je pense غيمشي. Voilà، لان عموتة ما كيطولش. Je pense انا 100% غيمشي، وبان عليه pression بزاف، وكان وحتى فهمتي chaque fois ملي تيدير معاهم داكشي des interviews، هذا مورا الماتش، الصحافة الاردنية ديما تتهجم عليه للاسف، tu vois. اللهم حتى عموته ماشي من داك المدربين اللي تيضرب 4 سنين، 3 سنين ولا شي حاجه. ولا بغينا نشوفوا غادي نعقلوا عليه مني شد الخميسات وداز الفتح الرباطي، وعليكم السلام، وداز الفتح الرباطي وداز الوداد، فهمتيني، وداز المنتخب المغربي. يعني عموتة اصلا ما كيطولش بزاف، هو كيبغي يبدل الجو. C'est clair, c'est clair. سلطان ربيعه، تحياتي، تبارك الله عليك. تحياتي يا عزيز، عقلتي عليا؟ راه من جنيف انا. وهي راه دابا ملي قلتي لي راه مقابل مع البرد. الله كرا البرد اصاحبي. وكي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك، وانت كنتي بخير؟ طياشتك مقابل lac، عرفتك راهي ناجيه. ولكن surtout مقابل lac، راه قبيلات كانت الشمس، OK. كانت الشمس، تبرديات دافي، ça va اليوم، ça va الحال، ça va اليوم. ماشي راه غير دابا ملي جيت لي عاد بدات الشتاء، سبحان الله، tu vois، ça va. انت نقول لك اخويا عزيز، ça va الحمد لله، حفظك. كي داير الوليدات وكل؟ بالنسبة لعموته، الحمد لله. الله لا. وبالنسبه لعموته ضرب عصفورين بحجر واحد. عرفتي اش دار؟ دا هذوك ال finale ما عمرهم يحلموا بها اصلا. الاردن ماشي مدرسه كرويه، ماشي عتيقه. راه بدوك اللعابه داهم ال finale، وكان يقدر يربح الكاس في ال finale. علاش ما ربحوش؟ لان قطر منظمه، هذاك قطر دارت كل شيء. هو عنده، راك شتي فاش سلم عليه داك حماد تميم. عنقو مزيان. هذاك راه كود، هذاك c'est un code هذاك. علاش؟ لانه هو درب السد ومعروف في قطر، عزيزا عليه هما، حتى الجمهور القطري بدا كيصفق عليه. Déjà هو ما غيجلسش، عرفتي علاش؟ Déjà العقلية الشرقية في كره القدم، هو مشى المدرسة المغربيه، دابا انطلقات، صافي تشهرات. عموتا رجل المرحله، شنو خصو يدير؟ غيرجع للمغرب، عنده مشاكل، قال لهم بالعاني عندي مع la famille، ما كاين la famille لا والو، توحش البلاد، ما غيكملش معاهم. عموتا دابا شنو غادي يدير؟ عموتا عنده، انا غنقول لك اخي عزيز، عنده ملفات، عنده فرق كبيرة ومنتخبات غتطلبوا دابا. Exact, bien sûr, bien sûr. Voilà. عموتا اما غيشد شي فرقه واعرة في السعوديه، فهمتي، ولا غيشد شي منتخب واعر، انت غادي تشوف. وعموتا من هنا لقدام بعد الركراكي هو غيكون راجل المرحلة للمنتخب ديالنا من بعد. راه كان هو اللي هو عرفتي اش وقع؟ راه في كاس العرب فين تبدلت القضيه، واش فهمتي؟ اي لا، انا نعطيك الخطة اللي غدار. الركراكي غيمشي ل 2025، ونقدروا نديوه في 2025، ويقدر يدير شي حاجة في 2026، ولكن الركراكي بعد 2026 ما غيبقاش في المغرب، ما غيبقاش، غيمشي l'Europe، ما غيبقاش، انا نقولها. اخويا انا ما غيبقاش. Franchement انا ما نكرهش اخويا يمشي l'Europe صراحه، تماك المدرسة الكروية اخويا باش لا، ما غيبقاش، لا. عزيز الركراكي خذها مني يقينا، واخا يدي la Coupe d'Afrique، واخا يمشي بعيد مع المغرب 2026، غادي يمشي l'Europe. déjà مارساي بغاتو، و déjà من غيدير شي parcours واعر غيمشي l'Europe وغيجي عموته. تما غادي يجي عموته، تما غادي يرجع عموته. انت غادي تشوف، وعموته كيدرس التدريب كل عام، كيدرس الخطط، ما كيجلش، intelligent هذاك السيد. حاجة اللي في عموتة خايبة حاجة وحده، هي كيتعصب. حاجة خصو يخدم عليها، ما خصوش يبقى يتعصب، خصو يولي flexible بحال الركراكي، غيولي top. عموتة دابا مشى لل finale، انت غادي تشوف السد غادي تبغيه، وفرق في السعودية غادي يبغيوه، وفرق حتى في اوروبا انت غادي تشوف، ومنتخبات غادي يبغيوه في اسيا وفي افريقيا. الكوطا ديالو طلعات صافي. واش مشي انت اسيا finale، راه ماشي سهلة تضرب كوريا ولا bien sûr تضرب، bien sûr كوريا، c'est clair، والعراق. finale شوف، كون مشات ايران كون دات اردن la coupe، اما من مشات قطر عرفتها ما ديش، بزاف الاعتبارات ما غاديش، سياسية واقتصاديه، عرفتها ما غاديش ديه. بيلانتي الاول ماشي بيلانتي، هذاك ماشي بيلانتي، غير صحيح، والبيلانتي الثاني فيه الشك، الثالث اللي صحيح. اقول بهم الحكم الصيني مشري، هذاك مرتشي، كان في الحبس بعدا، déjà هذاك كان déjà عنده الدواسه هذاك وجابوه. ما يمكنش ال finale ديال اسيا خصو يلعبوا اوروبي ولا latino، حكم من امريكا اللاتينيه، ما كيلعبوش واحد من اسيا. هذه اول مرة داروها. مزيان. فهمتي؟ oui، bien sûr. اما عموتة، عموتة مشى لهم ما يرجعش. عموتة قال لهم عندي واحد القضية والعائلة في المغرب، لان الصحافة الاردنية المشرقيين في كره ماشي شي، ما عندهمش الثقافة الكرويه، ما عندهمش. واخا العراق وهذوك شوية اللي كيلعبوا، ايران، كوريا والعراق وكتا السواعده والخليج، مازال ما وصلوا واحد الثقافة كرويه، لان ضغط الصحافه. وهو عنده مشكل مع ذاك اللاعب، ذاك اللاعب عقلتي اللي دبز معاه ذاك اللاعب؟ oui، exact. ناضوا ضده شي وحدين، ناضوا مع ذاك اللاعب ضد عموته، شي صحافة كانوا مع هذاك ضد عموته، واخا دار ذاك ال parcours. اما عموتة ما يبقاش، انا نقولها لك، عموتة. ولكن انت السلطان الرابع، انت رايك انت خصو يجلس ولا خصو يمشي بحالته؟ لا، ما خصوش يجلس، غيمشي. لا، ما يجلسش، لان الاردن ماشي شي فرقه. الاردن الا يجلس باش يأهل la coupe، واخا يتاهل la coupe du monde ما غيمشيش معاها بعيد. الاردن ما عندهاش، الاردن ماشي شي منتخب كروي، ما تمشيش معاه بعيد. فاش وصلوا راه بدوك اللعابه باش وصلوا لل finale، déjà هما دوك البطولة الاردنية ما كتلعبش ديما، déjà فيها مشاكل، وعندهم ثلاثة الفرق اللي واعرين، الوحدات وشي جوج اخرين. انا متبع شوية الكره، السوريين هما اقوى منهم، السوريين والعراقيين والسعودية هما اقوى في اسيا. اما الاردن ماشي شي كرويا ماشي، راه هما ما تفاجئوا فاش مشاو لل finale، هما ما عمرهم مشاو لل demi-finale، الربوع هما فقط في اسيا، في حياتهم كاملة وصلوا للربوع فقط، ما عمرهم مشاو حتى لل demi-finale، ما عمرهم مشاو. لا، bien sûr، oui، هذيك عارفينها، oui، c'est clair، c'est clair. اذا عموته هو رجل المرحله. عموته انا قلت لك غادي يمشي شي فرقه واعرة في السعوديه، ولا غيمشي شي فرقه منتخب في اسيا ولا في افريقيا، انا نقولها لك، وتا اوروبا. في خبارك عموتة كانت بغات قبل ما ياخذ الفريق المحلي، كانت بغات طلباتو صار فريق ساراغوستا الاسباني يدربوا première division هذاك الوقت، يعني ساراغوستا في اسبانيا قبل ما يطيح لل deuxième division. اذا هو يقدر يمشي حتى l'Europe يمشي لها. السلطة الرابعه، انا غادي نحترم الراي ديالك، ولكن راه صعيب، صعيب يمشي لا وليد الركراكي ولا عموتة لاوروبا، صعيب. شكون؟ لا، الركراكي يمشي. الركراكي يمشي، العقلية اوروبية je pense. هذاك بيننا الايام بيننا ويمشي الركراكي. اوروبيه، وانما كيبقى مغربي عربي مسلم، مستحيل مستحيل، هذا الراي ديالي انا. لا، اسمع اخويا، شوف الركراكي، شي الركراكي من الى زاد طور راسو، واخا شوف نعطيها لك من هنا، الركراكي يبقى في 2025، واخا يدي la coupe وغيمشي ل 2026، الركراكي من بعد la coupe du monde ديال 2026 ما غيبقاش في المغرب. انت غادي تشوف ما يبقاش ل 2030، انا نقولها لك، غادي يمشي. لا، 2030 ما يبقاش، انا متفق معاك، 2030 ما يبقاش. ما غيبقاش، غادي يمشي. وطلباتو مارساي، بن عطية كان كيخدم له قضية مارساي باش يتريني في مارساي. ما تقولياش اخويا راه ديجون راه كي انجي، هذيك انجي راه كاين مدربه ديالها فرنسي d'origine marocaine فاش كانت première division. ما تقولياش، شوف الاوروبيين ملي كيشوفوا فيك المصلحة ما كتبقى لا هذه ولا هذه، ملي كت imposer عليهم ما تقولياش. راه قلت لك الركراكي غادي يمشي l'Europe، فرنسا هي الاولى غيمشي، ومورا 2026 ما غيبقاش الركراكي في المغرب. هذه خدها من عندي، فهمتي؟ وشكون اللي غادي يجي؟ اما غيجيبوا مدرب واعر ل 2030 باش المغرب يقدر يدي la coupe، يمشي على la coupe، والا غادي يجيبوا عموتة لا تطور، فهمتي؟ الا تطور يجيبوا عموته. دابا التدريب ما بقاش كما قبل، التدريب خصك دراسه، كل عام عنده دراسه، كل عام. الكره ديال هاد الكره المتطورة ما بقاش كما زمان، بقاش خصك كل عام تطور راسك، كل عام خدم. هذا هي باش زوينة في عموته، كل عام كيقرا، كل عام كيمشي يدير les cours، كيقرا. اما عموتة الكوطا ديالو طلعات، انت غتشوف ما يرجع للاردن لا استحمص. عموتة اما يشدوا شي منتخب واعر احسن من الاردن، ولا شي فرقه في السعوديه، ولا شي فرقه قوية في السعوديه، لان السعودية البطولة ديالها دابا طلعت روشن، ولات عندها قيمة. نقولها لك. وقيمه، شوف واحد الحاجه، وقيمه غير خايب في دوك الدينارات ديال دوك الدولارات ديالهم، tout simplement، بس صراحة هذاك الفلوس ولكن شراو لعابه هما عزيز، شراو لعابه باش يقويو ديك البطوله، ولكن ما عمرها توصل الاوروبية. لا لا لا، لا يقوم بالفلوس. دابا تشوف la différence، الفلوس تيشريو بها اي حاجه، يشريو بها. صافي. شوف عزيز، باش مشى، عرفتي باش مشى عموتة الاردن؟ راه بسبب الركراكي، بسبب ال demi-finale ديال المغرب. الكوطا ديال المدربين ديال المغرب راه بسبب ذاك ال demi-finale، لان هذا الغرب كيشوفوك شنو درتي. والمغرب انا نعطيها لك عزيز، ياك كنهضروا دابا، ياك حنا في 2024، ياك اول فريق في افريقيا غيدي la coupe du monde هو المغرب، اول فريق باذن الله هو المغرب. ديما المغرب سباق، هو اللي مشى للتومون. ان شاء الله، حنا ما نكرهوش الاخوان. انا نقولها لك، المغرب اول فريق غيدي la coupe du monde هو المغرب، لان عندك اللعابه، la patte عندك قضية شي la coupe du monde demi-finale فرنسا مخدوم، هذاك deux penaltys كاين مخدوم. علاش؟ لان bourse، الناس كيتميزيو عليك عزيز، كيميزيو عليك الفلوس. المغرب ما كانش عندها، ما ميزاوش عليها الناس صحاح، كيميزيو راه قمر، هذاك قمر كيكون قمر فيها. كانوا ميزين على الارجنتين وعلى فرنسا اكثر من المغرب وكرواتيا. انا نقول لك شنو كاينه، كره ولات سياسه، ولات اقتصاد، ولات بزاف الحوايج. القضية فيها على انت جابوك القجع. علاش القجع؟ هو تيخدم، تيعرف يخدم، عارف كره كي ولات، ما بقاش كره زمان عزيز، راه دخلت فيها امور اخرى. Bien sûr، bien sûr، c'est clair، هذه ما تناقش عليها. اما المغرب عنده اللعابه، شي هاد اللعابه اللي كاينين طالعين، ولا كونتي مثلا في مؤسسة محمد السادس وطلعوا، راه عندك اللعابه في اوروبا، la patte عندك. باش تقول لي راك وليتي انت l'Europe، المغاربة راه كيلعبوا مع اوروبا احسن من l'Afrique. انا نقدر دي la coupe du monde وما ديش la coupe d'Afrique. شتي انا نقول لك دي la coupe du monde و l'Afrique ما حالش نديوها الا ما كانش بلادنا. اما في افريقيا صعيبه، راك شتي كيفاش ديها، خصك المناخ وبزاف. تحياتي امستردام. لا ولكن شوف حكينا، شوف غير ما بغيناش نرجعوا للور، parce que درنا مباشرات واعرين franchement. ملي كان لاعب المغرب في la coupe du monde كانوا عندنا واحد الاصدقاء، نقولوا محللين professionnels صراحه، وتقدروا تشوفوا في هذا الشيء. الا مشيتوا تشوفوا ال profil هنا ديال صوت المغرب المغرب غتلقاو اليوتيوب، تبركوا على اليوتيوب وغيدير لكم اليوتيوب ديالي، وسيروا تشوفوا التحليل ديال الاخوان اللي قالوا لنا، منهم السي واحد سميتو علي مثلا من المغرب، واحد التحليل franchement professionnel. ما غنرجعوش للور، c'est clair. نقدر كاع نقول لكم ونرجعوا للموضوع ديالنا لهذاك، هو راه كون الركراكي دار ديك la tactique ديال عموتة كون ربحنا peut-être في القضية ديال la tactique ملي كان في الماتش، parce que ديما الركراكي تيلعب la même tactique باش لعب، وديك la tactique ça marche pas. ثانيا كون عطاوهم غير اللعابه ديال الرجاء البيضاوي كون يغلبوا peut-être ديك l'équipe ديال l'Afrique du Sud مثلا، OK، parce que راه l'Afrique مع l'Europe راه c'est pas la même chose. واحد المشكل اللي عندنا كبير حنا، ما كاينش الناس اللي تيكونكريتيزيو، اللي تيماركيو les buts للاسف، ولا الكره تتكون عندنا دائما حنا والمسائل. المشكل في les gens qui concrétisent، ما كاينينش الهدافه بالعربية تاع رابط. ولكن عزيز، اسمح لي يا عزيز، شوف حنا العقلية ديال المغرب ملي كتمشي تلعب la coupe d'Afrique ماشي بحال اللي كتلعب la coupe du monde. حتى المغاربة مشاو l'Afrique، مشاو شوية متعاليين. كيفاش متعاليين؟ ما عاطينش قيمة l'Afrique. L'Afrique خصك تعطيها قيمة باش تعطيك، واش فهمتي؟ شي الزاكي في 2004 ياك دا فريق ما معروفش ومشى به لل finale، وذاك ال finale مع تونس راه كانوا صراو مشاكل عزيز. راه انا جلست مع توانسه، داو بكره وبلا كره في هذاك l'hôtel، داروا العرس وخلاو الجمهور يدخل بالليل على الجمهور، ما داروش la sécurité، الجمهور يدخل على اللعابه، خلاهم ينعسوا، فهمتي؟ وعرقلوا الغد. باش جاو في الباص ديالهم باش يجيو لل terrain، داروا l'embouteillage. شي normalement توصل من l'hôtel لل terrain في 30 minutes، وصلوا في ساعة ولا ساعة ونص. راه بزاف د العراقيل باش داوها التوانسه. راه كره فيها الخبث، الكره bien sûr، bien sûr. المغاربة خصك تعطي في قلبك. خصك شنو دير؟ خصك دوك اللعابه تولفهم في افريقيا. هاد اللعابه الصغار ديهم يلعبوا les matchs amicaux في افريقيا. Exact. باش يولفوا الريه. هذوك les Européens، هذوك ولاد المغرب، هذوك اللي في فرنسا، اللي في اوروبا، المسائل زياش والمسائل، c'est pas la même chose، rien à voir، bien sûr، tout à fait متفق. الا ولفتيهم عزيز l'hôtel، ال coutume، وفين غتنعس والمناخ وكذا، بالوقت غتولي دي la Coupe d'Afrique. حتى في افريقيا تقدر ديها بداك التكنيك وعندك الريه، لان ما بقاش غير النية في l'Afrique، راه خصك النية والريه. اما l'Europe. نعطيو غير باش يشاركوا معنا الاخوة اللي معنا في ال guest. تفضل اخويا. سي دريس. السلام عليكم خويا عزيز. نرجع بالنسبة للموضوع ديال عموتة وبالنسبة للسبب علاش انا اقترحت بانه صافي بارك عليه، لان دابا ولا فائز، ما يمكنلوش ان غادي مثلا يقدر يخسر، مثلا يشارك في شي بطوله ويقدر يخسر، غادي يولي كلشي غادي يتقلب عليه، بحال كما وقع بالنسبة للسير القراوي في البداية ديال l'échec اللي وقع في بطوله افريقيا، لانه كان تيلعب انه هو خاسر، تيلعب خاسر، وإلا ربح راه مزيانه. وقع نفس المشكل بالنسبة للكراكي، تتسمى راك انت مفروض عليك تربح، ماشي مفروض عليك انك تجيب التعادل او تربح، لان تتكون حتى الخطة اللي تيلعب بها السي الكراكي هو انه كان تيلعب بانه خاسر، يعني الدفاع، ملي تيتفرض عليك الهجوم بحال اللي بان لي في اخر مقابله. ديالنا تيفكروا ديالنا حنا تنفكروا غير الخايبه، ما ديك الزوينه، ما تنساو ديك الزوينه. لا صحيح، لان ناخذ بعين الاعتبار هذه، لان تنبقى نفكروا غير حنا خاسرين. ملي تيولي عندي هذاك le pouvoir انني نربح، بحال كيما وقع في اخر مقابله ديال جنوب افريقيا، لان بالنسبة فوقاش ربحات جنوب افريقيا الماتش؟ في الشوط الاول. الشوط الاول رجعت خلات له كره، هذيك الساعة كان خصو يربح، ماشي في حتى الشوط الثاني. الشوط الثاني تتولي ربح هذاك 45 دقيقه، ملي تتربح لك 45 دقيقة تتولي الربع ساعة الاولى وقع هذاك الخطا اللي كيوقع في الدفاع، تماركا عليه، وتما صافي خرج الماتش من يدينا وصافي. وحتى بالنسبة للتكتيك والتنيرفا وقع، لان بالنسبة كان واحد ال caractère زوين كان في الركراكي هو انه ما كانش يتنيرفا، ولات صافي تنيرفا، خرجت المقابلة بين يدو. حتى ال staff كاين، حتى بالنسبة للسي عموتة والسي ركراكي عنده staff زوين، يعني تيمشي بال staff ديالو complet. Ouais، c'est vrai، ouais. يعني كان بالنسبة للعقليه ديال المدرب المغربي ما بقاش عقلية فرديه، ولات عقلية جماعيه، ان هذاك الدرس يعني les statistiques، l'analyse، les probabilités ديال l'échec، les probabilités ديال la réussite تيخدموا عليها، يعني بالنسبة شي حاجة اكاديمية زوينه. و je pense ما كاينش غير الركراكي وسي عموتة، ممكن يخرج لنا شي مدرب مغربي حتى هو تعطالو، باش ما نبقاوش نقولوا مثلا من هنا 2026 après غادي نعطيوها لسي عموتة. ممكن يخرج لنا، كاين سي السفري حتى هو راه je pense راه طالع مزيان. كاين، c'est vrai، عندك الحق. كاين بزاف ديال les staffs، غير نبقى نمشيو هكا في staff ونحللوا كما تيقولوا بموضوعيه، ماشي كما قلتي لي غادي نبقى انا هذا تيحقق النتائج نعطيوه فرصه، هذا ما تيحققش النتائج ما نعطيوش فرصه. لا، غادي تعطيه وتوفر ليه داك الجو ونتسناو ونصبروا. حنا ما تنصبروش، بحال cocotte-minute غير سد عليها كول. لا، ما يمكنش، خص يكون عندنا عقلية انجليزيه، تيصبروا على المدرب، تيشوفوا النتائج، وواحد الوقت يوقع l'échec، هي العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، وتنمشيو مزيان باش تطور، لان الهدف هو التطور ديال الكره المغربيه، ماشي بالضرورة انك تحقق انجاز ولكن انك تتطور. وهذا الشيء باش مشات السياسة المغربية ومشات كما تنقولوا long terme، يعني من خلال البنية التحتيه، من خلال التكوين الاكاديمي للاعبين، المدربين. ودابا ال résultat راه تناكلوا فيها بشوية بشويه، ما نزربوش. وما يكونش ديك العقلية ديال ديك المؤامره، انا ضدها. Les pénaltys ديال قطر راهم صحاح. بالنسبة للحكم راه ماشي حكم بوحدو، راه كاين الفار، راه كاين شي اربعة تما ولا خمسه، وراه تيعيطوا له تيشوفوا l'analyse ديال الاخر، وقطر داتها بصحتها وراحتها. هادشي اللي كاين، خصنا ويكون عندنا حتى العقلية اننا نتقبلوا الخسارة ونهنئوا الفريق الفائز. الله يرضي عليك. هذيك القضية ما نطيحوش في الفخ، وما بغينا عداوة مع القطريين بس صراحة parce que تأيدونا دائما ونكونوا شوية لا ماشي قضيه. الروح الرياضية شويه. c'est bon، عطا الله اللي عطا. علاش انا غنمشي نقول لهم لا مؤامره، ما مؤامره، فيها رشوه، فيها رشوه؟ صحيح. وحتى بالنسبة لديك التعليقه ديال الشيخ حماد السي عموته، هو اعتراف لانه بالنسبة للخدمة ديالو اللي وصل، وحتى التدخل ديالو اول مقابله اللي كانت قبل من la coupe، انه تدخل السي عموتة راه كان قالها بتدخل شخصي باش عطاوه انه مقابله، وعاونوا الاتحاد القطري بانه يطور الاخر واللاعبيه يلعبوا في وسط من قطر. يعني الاخر راه عنده علاقات حتى مع الشيخ تميم وعنقو، يعني لانه الشخصية هو خلوق وعنده اخلاق جيده. علاش؟ لان واحد راه اي واحد يتمنى يعنق السي عموته. c'est vrai. يعني بغض ذاك ما الا بقينا تنحملوا الاشياء اكثر مما تحتمل، غادي نوليو نمشيو في ديك البروباغندا ديال انه هذا وعطاوهم لانه تتنظم. غنكونوا بحال الدولة اللي هوك ياك. غادي نوليو كما تنقولوا غا عوجين. انا ما تيعجبنيش هذاك التحليل الصراحه. لا c'est vrai، حتى انا متفق معك، شوية ديال النية quand même، ما تبقاش دائما نحسبوها عوجه وهذا. يعني كما تنقولوا النية ونبقاو هكا، يعني عادي جدا. اما نبقى في ذاك موضوع المؤامره، ما عمري غادي نبقى نقولوا. بالنسبة عاود ذاك ال demi-finale، انا بالنسبة لان ضد واحد الافكار قالوا السي سلطان ربيعه، ما انا ضد ان بالنسبة فرنسا لعبات علينا في الاخر ولقاتنا كره، لقاتنا بان حنا تندافعوا كيما دار لاحظنا كره هاكو لعبوا كره وتستغل الاخطاء ديالك، جزء من التكتيك. ونفس داكشي اللي داروا لنا في جنوب افريقيا فاش لعبوا معنا، لاحوا لنا كره هاك لعب. سي عزيز والاخوان، غادي نخليكم، تحياتي لكم ونهار خويا جلال، الله يحفظك، شكرا على تحياتي اخويا جلال. بالعكس اخويا. الله يكبر بك. عزيز والاخوان، تحياتي لكم. الله يحفظك، الله يحفظك، bon courage، مرحبا بك اي وقت. اذا بالنسبة خويا جلال، تبارك الله عليك. بالنسبة انا تنقول ان الواحد يامن بالقدرات ديالو ويمشي وفق واحد المخطط وتنظيم محكم وجيد، و à chaque fois يدير le contrôle ويدير الاخر l'évaluation وال remédiation ديال les erreurs باش انه دائما يبقى يتطور. والسي عموتة عنده هذا le caractère، والاغلبيه دابا الاطر المغربية ولاو عندهم تفكير اللي هو اكاديمي، اللي مبني على التخطيط الجيد و l'évaluation. ويشوف هو بالنسبة ليه الواحد اللي يقدر انه يشوف المستقبل ديالو هو السي عموتة، لان راه ما خاصو والو. ومبروك القطر ومبروك الاردن. بلاتي، واحد الحاجة عاوتاني اخويا ادريس، والربعه السلطة الرابعه، هو خصنا ما نطيحوش في ذاك الفخ بان ولو نقولوا par exemple راه ما سيفلاوش البيناتي ولا شي حاجه، ما غيعاودوش الماتش. باش نجيكم من الاخر، ما غيعاودوا والو. علاش انا غنضيع راسي نقول شي حاجة راه ما كان عليهم، ما كان عليهم، وكنا وكان وما كان؟ ما ندخلوش كاع في ديك المعمعه. ça veut dire c'est bon، راه كاين واحد، راه كاين، خصنا نديرو الثقة aussi في الحكم. حنا ملي تنغلبوا ما تنقولوا والو، ملي تغلبوا نقولوا راه نساو هذاك ولا ما نساو هذاك. non، انا je pense aussi انا لا، غادي نرجعوا، صحيح، غادي نرجعوا بحال كيما كنا شحال هذه، تقول طاحوا لي الفلوس، ضربني ال poteau. لا، كيكون شوف اخويا الغلط في الماتش، شوف ضد فرنسا ما تقوليش كان ضربتين جزاء. شوف كاين الماتش فيه اغلاط، تسيفلي وما تسيفليش. الماتش كيكون فيه حظ واغلاط، اخطاء الحكام والتوفيق، وكره القدم، كره القدم فيها كل شيء، فهمتي؟ كيكون اغلاط، يقدر الحكم يغلط، يقدر ما يشوفش، يقدر ما انتبهش، يقدر كذا كذا. هذه كاينه اغلاط في كره القدم. اما ماشي قلت لك انا مؤامرة زعما بغاو يخسروهم ولا non non، انا قلت لك كاين اغلاط دارت في كره القدم، كتكون اغلاط، فهمت؟ حتى في Sud-Afrique، الا درت لك les analyses لل match، حتى الزلزولي كاينت واحد الكره في carré 18 دفعوا Sud-Afrique، دفعوا هذاك بيلانتي، دفعوا من دارو دفعوا. ولكن كاين اغلاط كتكون، ما كيصفرش الفار، ما كاينش كذا، كتكون اغلاط في كره القدم. كتاكل اغلاط كاين، c'est sûr، c'est sûr. اذا ما غنخرجوش حنا قضية ما نخرجوش. بالنسبة كاين واحد التناقض قلتيه في الاول، قلتي بالنسبة لان في ال demi-finale كانوا بالنسبة الناس انهم ميزين على فرنسا وميزين على الارجنتين، ودابا عاود قلتي لي كاينين اخطاء، وما فهمتش هاد الخطوة هكاك. لا، كره ما فيهاش القمر اخويا. si كاين. كتعطى لك، واش انت غادي تديه؟ كاين شركات كبار كتعطى المال، هذه معروفة اخويا، ماشي معروفه. صحيح. صحيح. انا بالنسبة دابا ما بقاش كاع شي مجال ما دخلوش هاد الاخر هاد العمليات، ولكن راه الا كان فريق ممتاز راه سواء كان الحكم شحال غادي يقدر يخطا مرة واحدة جوج. وبالنسبة لل demi-finale فاش لعب المغرب مع فرنسا راه كان بوفال هو ماشي من ذاك اللاعبين اللي انه يقدر يتحايل ويبقى يطيح ويبقى يشد في رجليه ويبقى يبكي وما غاينوض حتى يشوف الفار. صافي ناض في البلاصة. ايه صحيح، ما عندوش الخبث. ونعطيك مثال، شكون اللي كان غيسيفلي ذاك الماتش في الاول؟ انا شفتها، شكون اللي كان خرج من الفيفا؟ حكم برازيلي وبدلوه بحكم مكسيكي. علاش في الليلة اخويا؟ شوف، كره فيها اشياء علاش جا ماكرون في ال demi-finale؟ علاش ما حضرش تميم في ال demi-finale؟ احمد تميم ما حضرش علاش؟ عنده مشكل سياسي، ماكرون عنده مشكل سياسي جاي من يلمع راسو بالكرة، يعني ماشي بالضرورة غير قمر. راه كان حتى بالنسبة الشعبية ديالو كانت هبطات نتيجة التظاهرات ديال les gilets jaunes، وكان عنده مشكل وجا بانه بغى يلمع الصورة ديالو. ولكن باش المغرب وهما فرنسا ما يبغيش ان المغرب تربحك، فهمتي؟ ما يبغيكش المغرب تربحك demi-finale coupe du monde. شوف حنا هاد الهضرة هي كنقول لك اخويا، شوف باش توصل ونلعبوا حتى مع شباب الدشيره، وشباب الدشيره ما يبغينيش نربح، راه عادي. ولكن تحياتي للجميع. الضعيف والقوي حتى سياسيا دخلت امور سياسية، كاينه سياسية واقتصادية وكاين هاد الامور. ça c'est sûr. شوف الامور راه كاين، المهم كل الاراء تحترم، متفقين كل واحد كيفاش يشوف القضية. كاين c'est vrai، mais aussi خص يكون شوية رياضي بنادم، c'est bon تغلبنا ولا هكاك ما كاين مشكل. التخربيق كاين في ال foot، ما نتناقشوش عليها، التخربيق كاين. OK ال foot فهمتي ال foot ما عمرو كان غير هكاك، ماشي كان exprès هكاك، راه كاين toujours ناس مورا القضيه، فيها في الفلوس تدور peut-être في بعض المسائل، c'est clair. mais نقدر ما نجلسوش هنا في هذه النقطة هذه. امستردام تحياتي. السلام عليكم، تحية لجميع الاخوان، السي دريس والسلطة الرابعه. هو لا يختلف اثنان ان الفيفا اصلا راه هي يعني مؤسسة فاسده، ويعني اللي كي راكم عارفين اش وقع في الفيفا، هي مسالة ديال السياسة واقتصاد وفلوس، ولهذا يعني نسميو الاسماء بمسمياتها. بالنسبة مثلا نتكلموا على قضية نرجعوا ل 2022 بالنسبة لكاس العالم والمغرب وفرنسا، هي كان واحد الضغط وكان واحد الخبث، وكان لا بالنسبة للحكم لا بالنسبة للناس اللي في الفار، يعني كان واحد. والدليل ان الشوم اللي انفجر عليهم اشرف حكيمي يعني بواحد الطريقة قوية، وعطاو يعني هي بانت بان القضية مخدومه، ولكن الكره هي هذه، ما نبقاوش حنا نقول مؤامرة ولا شي حاجه، ولكن مسالة كاينه، مسالة سياسية بالنسبة لماكرون، ما يرضاوش بان المغرب يربحهم، هذه كاينه. اما بالنسبة مثلا اللقاء ديال الماتش ديال قطر والاردن راه باين، لحقاش الا طليتي على الحكم، ذاك الحكم ما كانش في مستوى، ما نهضروش عليها. Déjà عنده هذه الشهر موقف، كان موقف، هو كانوا موقفينه في يعني واحد اربعة الماتشات من اجل يعني الرشوه، وقعات رشوة من طرف هذا الحكم، هذاك هو قاسامه ديال اسيا. وكاينه حاجة اخرى عاوتاني، ان هذاك نفس الحكم كان ضربوه كانوا ضربوه في البطولة الصينيه، كان واحد الفريق صيني كان واحد ضرب هذا الحكم هذا، يعني معروف، يعني عارفينه. وثانيا بالنسبة للفار عنده سوابق، هذا هو الكلمة اللي exacte، عنده سوابق. و كما قلتي حتى عموتة راه باش يعني كتعرف اذا قال لك اذا بان المعنى كما قال السي عزيز فلا فائدة في التكرار، هي باينه. راه حتى عموتة راه قال لك بان هذا يعني هذه البيلانتيات صحيحه، والدليل راك شفتوا بان تميم كيعنق فيه وكل شيء. وبالنسبة للنقطة ديال واش غيستمر. يستمر مع، واش غيستمر مع بلاتي انا بغيت الاردن واحد الحاجة خويا امستردام، غير باش نكونوا حتى شوية حقا موضوعيين، parce que تيعرفوا، parce que هو راه كان بزاف في المسيرة ديالو التدريبيه، راه كان في قطر، عموتة عنده علاقة مع قطر. تيعرفوا القطريين، c'est-à-dire راه ما جاو عنده علاقة ممتازه. فهمتي؟ راه ما شوف، راه ما عنقوش قول لي بارك الله فيك، شكرا اللي ما قلتي حتى شي حاجه، الله يحفظك، والله العظيم لا راك راجل بخير، ما قلتي non. لا لا، يعني عندك الصح، ولكن هو راه كما قلتي راه في قطر، قطر يعني راه عنده واحد الفضل على عموته، لانه كان السد القطري، كان كيدرب وكان كيلعب الكره معاهم، راه 7 سنين هو معاهم ولا ما عرفتش اكثر، يعني ودار ال carrière ديالو دارها في قطر وكانوا عاونوه وكل شيء. يعني هذه المسالة هذه حتى هو يعني انسان دبلوماسي. الماتش راه سالا، ما غنبقاوش حنا نضربوا في قطر ولا نضربوا في هذه، الكره هي هذه، واذا الا بان المعنى فلا فائدة في التكرار. ال message راه وصل، هذه هي الحاجة اللي مهمة اللي بغا نقولوا. سميتو القضية ديال la mafia كاينه، راه قلتيها، وهذا هو franchement le fond ديال المناقشة ديال هذاك، هو بان للاسف حتى هي الفيفا راها واحد لا لا واحد هذاك واحد l'organisation فاسد. راه داك الشيء باش داك بلاتير اللي حكموا عليه المسائل وديك la mafia اللي كاينه، باش نتفقوا على هذه القضية هذه. غير هو انا لما تظن الاخ دريس قال لكم خصنا ما نعمروش ريوسنا بهكا، parce que غنكونوا بحال ديك الدولة اللي هوك كيف ما نلقاو راه مشكل، راه كاين، راه كاينه هذاك، راه داروا القوة. لا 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 لا. هذاك الفخ، واش فهمتي بغيت نقول؟ عندك الصح، لا حنا ماشي بحالهم، ما عندناش حنا القضية ديال، لا لا، حنا متفق القضية متفقين عليها. حنا غير باش حنا فهمتينا، حنا ذكيين كنشوفوا الحاجه، صافي راه يعني الناس كيف كنفهموا، كان يعني المغاربة كيفهموها، يعني فهموها طايره وكيعرفوا كيفاش يتعاملوا. ماشي غنبقاو نبكيو ونقولوا مؤامرة ولا هذه، يعني من جد وجد ومن زرع حصد. هي بالنسبة للنقطة اللي باش نختم. غير واحد الحاجة نعم. نختم، غير واحد الحاجة اخويا، غير ما نطيحوش في الفخ، وانا متفق ما نطيحوش في الفخ ديال القضية بان حنا ما بغينا حنا شي عداوة مع دول ولا قطر، دائما تتساندنا حنا. ما حنا انا بغيت نقول للمغاربة يترقاو شوية في المناقشات ديالهم وفي القضية اللي يقول لك هذيك راه مؤامره، راه هذاك شراو ما تشراو. خلينا من داكشي، parce que franchement عرفتوا للاسف الاعداء كثار. الامبراطورية المغربيه، باش نكونوا متفقين، بغاو الناس بغاو فينا الخدمة كاملين. يلاه داك الانس بقاو حنا محايدين شويه، نقولوا بان voilà c'est comme ça، voilà راه ربحوا et puis voilà. لا، يعني حنا كنديروا عن انتقاد وصافي، اما المسالة السياسية بين المغرب وقطر ولا شي حاجة ما كاينش اللي غادي يمسها ولا يحركها ولا غادي يدير ليها، كتبقى مسالة يعني. المهم على العموم راه عندك الصح. بالنسبة لعموته، واش غيستمر ولا ما يستمرش؟ يعني انا كنظن بانه ما غيستمرش، لحقاش كاين بزاف ديال الحوايج كان تعرض لواحد يعني واحد النقد يعني شوية قاصح، وخصوصا ملي وقع عليه مشكل مع ذاك الدردور، ذاك اللاعب. ودي قضية اللي عند العرب، انصر اخاك ظالما ومظلوما، يعني هما ولد البلاد، شي وحدين الصحافة ديالهم جات من ولد البلاد ديالهم وكل شيء، ولكن يعني كيبقى عموتة هو اللي وصلهم، الفضل كيرجع ليه انه وصلهم للنهائي، اول مدرب يعني عربي مغربي افريقي كما قلتي انساني وصل هذوك اللي وصلهم، راه مغربي، راه هو اللي وصلهم للنهايه ديال كاس اسيا. وعموته راه انسان يعني ذكي، ما غاديش يكمل معاهم، هذا هو الراي ديالي، ما يكملش معاهم لحقاش داكشي اللي كيخرج منهم هذاك هو الحد ديالهم، ما يخرجش حاجة اخرى، نظرا لان البطولة الاردنية بطوله ضعيفه، يعني ما ماشي شي بطوله مجهده، وهذاك هو اللي عندهم، داك الشيء هو اللي عندهم. وربما راه عنده بزاف ديال جاتو des offres جاوه من دول عربيه، هادشي اللي سمعت انايا، وراه كان بينها، قال لهم بان عنده مشاكل اسرية خصو يمشي يحلها في المغرب، وربما غيكون حاضر باش ياخذ داك الوسام الملكي الهاشمي الاردني، غيديه وغيدفع الاستقالة ديالو وغادي يشوف المسالة ديالو. ومن الاحسن انا في نظري بلا ما يكمل، يعني الا كمل وقع شي خسارة ولا شي حاجة غيبقاو داك الشيء كله غيضرب في zéro. اللهم يخلي يعني يخلي الكره عندهم هما ويمشي بعزو، ولا جا شي واحد ووصلهم بطل record وداو كاس اسيا ولا مشاو كاس العالم. هذا كما كيبقى فريق عربي وفريق مسلم، نتمنوا ليه الخير. وشكرا السي عزيز على المساحة، وتحياتي للاخوان جميعا. راك مع العمل وصافي، راك عارف مع العمل، وما بقيتش كنسالي ندير شي، لا نطل ولا عاقل بدا بنتي ليا حال. وانا والله انا يومين هادي ما درت، انا خويا ما غاديش بغا نبرز راسي، ملي نقدر نديرو ما نقدرش ما نديروش. ملي تقدر ما تكثرش بزاف، ملي تقدر تكون عندك الكانه دير شي موضوع هكا وصافي. صراحة انا ارفع لك القبعة الصراحة، باش كدير انك تتم غادي بهذاك الجهد، تبارك الله ما شاء الله، راه تبارك الله عليك صراحة. حنا اللي كنديروا ال live وعارفين، عارفين الطاقة. واحد الحاجة اخويا امستردام، في البداية شعلت مع واحد السيد دائما تيطلع بهذا ال profil، وتنقول له اخويا اقول غير السلام عليكم، يلا حنا بثلاثة ولا اربعة، وقال لك اخويا تتهاجمني شك فوا، تنقول اخويا هاجمتك وانا اخويا تنهضر هكا، انا قلت لك غير قول السلام عليكم. وتصور صاحبي هذا المجتمع ديالنا اخويا حتى دير ملاحظة بحال هكا السلام، واش ملي تجي انا تنحل لك الباب ديال الدار درمج تقول لي السلام عليكم، تجي وتتجلس directement تقول لي واش كاين شي غدا، واقول السلام عليكم. راه اخويا وهذا الموضوع والله العظيم كنت غنديرو البارح ولا البارح ديال الاحترام، وراه باقي غنديرو، نقدر نديرو كاع به هاد الليلة peut-être، ولا نديرو غدا ولا هكاك. هذا القاد الاحترام اخويا راه انك خويا بهاد البشر ديالنا، انا كاك ضربني وشكا وسبقني وبكى، سبقني وشكا، سبقني وبكى. راك عارف يعني راه ما غاديش الانسان سبحان الله العظيم راك عارف. بالنسبة للاخوان اللي معنا في المشاهدة كاين 31 الاخر، غير كبسوا واحد شوية عافاكم، كل واحد يكبس غير 100، نطلعوا شوية هاد ال live باش ما يطيحش. الله يجازيكم بخير. شوفوا كبسوا، انا راه شوف راه مصيبة كارثة عظمى. لا انا الاخر نكمل اخويا عزيز، الاخر كما تيقولوا مطرب الحي لا يطرب، ما خصهمش شي واحد اجنبي. عافاكم كبسوا وبارطاجيو ويطلع ال live. وبالنسبة للمنصات اللي هي كاين فيها مواضيع هادفة وتنستافدوا منها، لا ما كاينش داكشي. الله اخويا واخا تقول لهم داكشي. واحد البارح دار مباشر، نعاود لكم البارح ديالو، طحت على واحد المباشرة الاخوان البارح، وتيسب غير السبان خطير السبان. علاش طلع ليه الدم؟ علاش ما تيبارطاجو ما تيصيفطوليش الهدايا؟ قال لكم درتو عندك الخونتي تيهضر على مولينيكس، وراه متفق انا مع 120%. وتصور الكادوات اللي تيتوصل داك السيد incroyable incroyable mais vrai les cadeaux. وملي تهضر بحال هادشي يقول لك راه جاك الحسد ديال الكره، غير تيجيني الحسد في واحد الكره تيجيني بان مع من حنا عايشين هذا المجتمع ديالنا للاسف تيشجع غير التفاهة والتخربيق للاسف. حنا ما قلنا لهم صيفطوا لنا حتى ورضا ما صيفطوها لنا، غير كبسوا لنا وبارطاجيو. واش شفتوا دابا حنا ساعة وحنا تنهضروا، ال partage واحد ال partage اللي كان هو انا اللي درتو انا راسي، حتى واحد ما غير ال partage فابور في سبيل الله. ال partage والتكبيس راه سبحان الله ديالنا، وقسمت بالله انا ما تنفهم حتى شي حاجة في هذا التواصل الاجتماعي، راه parmi des choses où ça m'énerve. هاد الايامات كنت ندير المباشر تنقول لهم والله الا ما كاين 10000 ما ندير المباشر، 10000 تكبيسه، parce que راه franchement commencé الا ça va pas، الا حنا تقل عليكم نسدوهم. شو راه عطا الله ما يدار، عطا الله ما يدار. نمشي نخدم غير مع une application في التيك هنا في الفيسبوك وتربح فيها 30 40 اورو لهذاك. انا مالي سيدي للساعة، وانا جاي نخربق انا على البشر هنا، ولو حنا ما داخلينش على شي طمع، هنا داخلين غير باش نفيدوا ونستافدوا هذاك ونفيدوا الناس tout simplement. انا qu'est-ce que هذاك تنهضر دابا على هذاك، عندنا الناس ولاو محللين تبارك الله، مداخلات ديال السي دريس، المداخلات ديال السلطة الرابعة تبارك الله، ديال الاخ امستردام، ديال الناس. انا نقول لكم سيروا اليوتيوب وشوفوا المداخلات ديال التحليل ديال les matchs ديال المغرب، وتشوفوا شو محللين franchement professionnels، تقول والله الا احسن من ديك الدولة اللي هوك. الا عندنا محللين franchement بموضوعية، ماشي تمعنا حبا في هذاك ولا ذاك، بموضوعية التحليل وكل شيء ولا في المواضيع في كل شيء. ولكن للاسف هذا الشيء راه واخا ندير 20 مليون الف مباشر على بهذه الطريقة بهذه القضية، نقول لهم الكلمة الناس ما على بالهمش، الناس بغات تضحك وتضحك في n'importe quoi. هاد مولينيكس تيطلع العيالات ديال 60 70 عام وتيهضر غير في الهضرة الخاسرة، وتيكون عنده 30 K يا الاخوان، 30000 25000 تيتفرج فيه. وسيروا فهمت شي حاجة اخويا عزيز. لاحظتي واحد الملاحظة، شحال هذه كان المسلسل المكسيكي ديال غوادالوبي، oui. راه هادشي راه ماشي دابا، راه كاين عندنا اشكال بالنسبة ما هو التعبير على ما هو كما تنقولوا عاطفي وجنسي شويه، كاين اشكال بالنسبة للدول الاسلاميه، كانت تسمى tabou. C'est grave، c'est trop grave. طابو ملي شي واحد يفتح les tabous، انه الاغلبية ديال النساء هما عاطفيات بطبيعة الحال، تيمشي راه تيمشي تيتبليس، يمشيو في هذا الموضوع هذا وتيطلع، راه تيطلع المشاهدات. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. انا تنشوف بعض المواضيع تنديرهم باحترام ما تيطلعوا ليش كما تيديروا شي واحد اخر تيهضر، هضر كما بغيتي، صايب كما هدرتي، يهضروا لك على العلاقات الجنسيه، يهضروا لك على التخربيقات، معنا شي des choses معنا incroyables اللي ما غنستافدوهم حتى زفته، mais خدامين. علاش؟ وتنقول انا حتى انا ما نكون دين، حتى انا نكون منحط شويه، حتى انا بغا نضربوا حتى حنا هنا، ولكن الحمد لله عندنا مبادئ، عندنا les points داك ديالنا، impossible باش نبدلوا اليوم الحمد لله ولا شي حاجة نبدلوا هذاك باش شنو هاني الى عندي 20000 واش غنعس مزيان؟ ما غنشخرش. انا ماشي شغلي يا سيدي، انا ما تكون 10 30 ولا 40، حنا بغينا غير تنقول للبشر الله يهدي ما خلقوا، خلاص. هادشي اللي كاين، غير حتى بالنسبة ناخذ بعين الاعتبار، لان بالنسبة كاين الاله الاعلامية اللي هي مدعمه، راه ماشي غير des personnes اللي هما عاديين، راه تتلقى des groupes واتساب، يعني des groupes واتساب تتلقى مثلا فيه 5000 واحد، 6000 واحد، راه تيهجموا على واحد ال live. tout à fait، tout à fait، هذه متفق. راهم الاخر مدعمين وقابطين الفلوس، سواء اللي تيصيفط وسواء اللي تيقبض، كلشي مدعم. وكاين واحد ال groupe، واحد المرات تبعت واحد ال live ان تلقى السبع صيفط لهذا شويه، تيعاود تيفتح واحد اخر، تيعاود داك السبع تيمشي لواحد اخر، تلقى سبع واحد تيدور اربعة د المرات وخمسة د المرات. يعني راه هادو راه تلقى مثلا شبكه، وتلقى شي واحد مثلا راه كان واحد المرة كاين السي محمد الشكري كان قال لك بانه تيتعرض عليه انك تناقش مواضيع معينه، الا كان شي واحد مفوه وتيعرف يناقش وتيعرف يجري النقاش، راه تيتعرض عليه انك دير تناقش هذا الموضوع بالضبط، وحنا غندعموك وها شحال نعطيوك في الشهر بالاضافة للدعم. اخويا عزيز. ولهذا صعيب ان واحد خدام بوحدو وعنده مبادئ انه غادي ينافس واحد انه مدعم وما عنده ما مرتبط لا مبادئ لا اخلاق. هو تيقول لك بان الحريه، هذاك المبدا ديالو هو الحريه، الحرية المطلقه، هذا هو المبدا ديالو باش راه غادي ويهاجم ويقول اي حاجه، ما تيكونش عنده ذاك le contrôle، ان اي حاجة خرجت تيقولها. هذاك راه ما تقدرش الاخر بحال تتكون تتفيق العبير ضرب بالحجر، خصو هو غير يتسنى منك شي حاجة باش انه ينتقدك. الله يهدي ما خلق. اللهم امين. يلا خوتنا كبسوا كبسوا عافاكم، كبسوا وبارطاجيو. اخو عزيز. وشكرا اخويا عزيز، عندي واحد الغرض دابا، وشكرا على المساحة بزاف، بارك الله فيك. الله يكبر بك، مرحبا بك. وخويا السلطة الرابعه، حنا تنتقدوا وتنختلفوا في اطار ما هو محترم، راه ماشي شي حاجة. اخويا دريس ما بارك الله فيك اخويا. شكرا خويا. الهدف هو نوصلوا لواحد الفكرة اللي هي تكون ناضجه. لا كره هذه ماشي انت ما خصكش تقلق على كره، كره. لا لا، ماشي قضية كره. حنا دابا بالنسبة كيما بغى يكون الموضوع، يعني بالنسبة لنا تنامن بان الفكرة ديالي راه ماشي صحيحه 100% والفكرة ديال الاخر ماشي صحيحه 100%، ولكن ما هو اللي نتجناه، المنتوج هو الصحيح. وشوف اخويا دريس، حنا المغاربة راه اللبيب من الاشارة يفهموا، المغاربة ذكيين، راه واخا ما كندويش على داك الشيء كيبان لينا صافي كندوزو، لان ما كنحكروش، ما كنديروش على الدبره، حنا عارفين شنو كاين كنقلبوا، لان حنا fair-play، ربحنا خسرنا ما على بالناش، كتمشي ماشي بحال شي دولة غتحكر ودير المؤامرة وتجري، لا non non non، هذاك الشيء ما عندناش. حتى في البلاطوات راه كتشوف ديال المغاربة ما كيدويو كره وتحليل تقني وخلاص وجمع وطوي صافي كما قال عزيز، ما حنا ماشي. صحيح، لان المغربي بالطبيعة ديالو انه شديد ومع ذلك متسامح ومتضامن متكافل عادي جدا، وهذا الشيء تنشربوه. كانت واحد المتداخله مع الى عقلتي يا خويا قضاء ذاك خويا عزيز، كانت واحد الاستاذة كانت قالت لك هذا الشيء راه تيرضعوه من البزوله دمهم، الى شي تتكون راضع انت بالنسبة هانيه عندك تتربح راه توفر لك اسباب النجاح، خسرتي بان راه كاينه شي حاجة خصك تراجعها، هذا الشيء اللي كاين. حتى حنا ما كناش هما هذوك، خصنا نتعلموا من الخطا، خصنا نشوفوا شنو ناقصنا، شنو ناقص. لو كنتي واعر غتربح، غادي تربح في الماتش، غادي تكون قوي انت شاد زمام الامور، هذه c'est normal، هذه bien sûr. ماشي. ها هو مسكين، هو اللي قال عزيز على التفاهه. C'est vrai، في تيك توك الناس تافهين، داك مولينيكس كنشوفو يعني التفاهه. سبحان الله، البشر المعدن ديالو هذا الوقت الا ما رحم ربي كيتبع التفاهه، يصرف على التفاهه، كيعطي. حتى في البدايه، صحيح، حتى في البداية ديال التيك توك، البداية ديال التيك توك هو كان عادي جدا. هذاك بالنسبة كانت اللعبة ديال البابجي والفري فاير، كانوا غير الدراري صغار تيجيو هكا والمنافسه بيناتهم وتيديروا ال live وطالعه وغاديه مزيان. عاد دابا ولاو شوية ذاك الغزو ديال الافكار، هو plutôt يعني ماشي الغزو، يعني ولاو افكار اللي هي متنوره وتيحاولوا يناقشوا مواضيع اللي مزيانه. وكانوا شي وحدين انه استغلوا هذاك الصراع اللي كاين ولا بالنسبة للتفكير ديال هوك كما تيقولوا، وتيحاولوا يطلعوا به ال live. راه دخلت عند مغاربة بالضبط، مغاربة بالضبط، تيستغلوا هذاك الجهل اللي عندهم وهذيك العنصرية وذاك التشوكير ديالهم وتيطلعوا بهم ال live. ملي تيبغي يدير عقلو تيعاود، ملي تيبغي يدير عقلو تيعقرو بشي حاجة وتيعاود يشعل وتيطلع به ال live مزيان وغاديين خدامين، والله يهدي ما خلق وصافي. هذا المهم اخوان، تبارك الله عليكم كاملين. بارك الله فيك. الله لك عزيز ان شاء الله. تبارك الله خويا السلطان الرابع، ونتلاقاو شي نشربوا شي قهوة ان شاء الله. انا درت لك متابعه، انا درت لك، نتلاقاو شي نهار نديو انا وياك ان شاء الله. Y a pas de souci. يلا يلا، تغدينا، تعشينا. انا واحد الصديق راه معنا هنا، peut-être واحد ولد جنيف عنده واحد ال restaurant marocain في les Eaux-Vives. ياك ما ديال ديك خت داك المراكشي؟ لا لا، rien à voir، non، داك كاروج داك الشيء. Non non، هذا واحد ال restaurant، هذا restaurant gastronomique. هذا c'est un ancien chef étoilé، chef ديال hôtel Président pendant ديال quatre restaurants. واحد الحاجة غتاكل الاكلة المغربية revisitée بواحد الطريقة خياليه. وخصنا نمشيو له نهار عزيز، نتلاقاو ونمشيو ناكلو. نهار الجمعة مع واحد الصديق هنا، داك الشيء معناه يا سلام صراحه. C'est vraiment راه في rue du Nant، عارف rue du Nant حدا la mairie ديال، في la mairie ديال les Eaux-Vives. ديال les Eaux-Vives، ف rue du Nant. وهذاك سميتو هذاك، والله العظيم ما لقيت مغاربة تما غير الكوار وكل شيء. داك الشيء معناه top صراحه. C'est-à-dire cuisine marocaine و indienne en même temps، parce que هو كان هو c'était un gars très très connu، le gars c'est un Marocain jeune homme. غنمشي ندير له شي طله ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. OK، يلا تبارك الله عليك، الله يحفظك، تحياتي. تبارك الله، الله، شكرا. الاخوان، انا غنحبس ونعاود نطلق parce que بغيت هذا ال live غنحطو في اليوتيوب. خصني بغيت ندير دابا الموسيقى شويه، لكن غنحبس ال live وغنشعلو tout de suite باش نقدر ندير الموسيقى. علاش؟ Parce que ما يكونلاش ال copyright. يلا تحياتي لكم انا.